وين صار الانفجار؟ هون هون هون. يمكن بعملكم بوان وين بس. هون هون صار الانفجار. كتير قريبين نحن بعيد. طلعت قوي الصوت. اللي ما شاف على تيك توك الفيديو يشوفه هلا، شوفوني اذا بدكن. يلا هاي صارت هون.